Abonné. اتفضلي شحبي عندي ما نشاتوش. بابا نقاش عندك شوية مصروف، عندي anniversaire صاحبتي يلبس اليوم. اما ماكش باش تحشمي على روحك يا اخي، كل يوم عندك عيد ميلاد او يلدس او منير او شفيق ونال زق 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 تخيبيني sugar daddy. بابا يا اخي علاش تعيط عليا كي يا اخي؟ شكون عندي انا؟ ترى قول لي، ترى شكون عندي انا؟ ترى قول لي شكون عندي انا؟ نعم بو تربيتك هكا تعيطي على ابوك ما تحشميش، ما رضاء الله الا برضاء الوالدين. هكا صح عليك، في بالي جبت ذرية صالحه ظهرتي بالحه. علاش يا بابا هذا الكل؟ ديما العين فينا، ديما العين فينا بابا. نعرفك نعرفك، عطيني خلي نمشي لبلاد ستانلي وخلق المصري بدل ما عادش قاعدة فيها جملة هنا. ديما بافلامي يا ديما بافلامي، ما تحشميش على روحك، جايب ذكر انا مش هكا شوفها كركايب تقول ركايب رياض الشعايدي خارجه سرعوفه. انت فهمت كيفاش يغزرولك لولادنا؟ اسمعيني يا 40 شدي 20 وخلي لينا 20 خارج بعد ماشي قابل في صحابي. شد الهم الازرق هذه. انا سرعوفه. عادي من هوني عاد روح baby. يا يا baby يا baby يا baby baby. يلدس بابا anniversaire اش تعمل عليا بابا؟ سهير اي والله حلوة ذي، يا ربي خلي شبيه ذي يا اخي ضبع شبيك انت بابا، اش تعمل بعد يلدس الطفلة فيك قد بنتك درت شو قدامي تصرف على البلاد. صح عليك امي، يا ربي يا ربي امي اش تقول امي؟ اش تقول؟ اش باش تقول امي؟ يا ربي هذا هو شنو؟ بابا بابا اروح باباتو اعطيني شوية فلوس ماشي انا والبنيت عندنا événement بعد في كاميرت بالي وكيف القشر في البيت الصالة تلقي 500,000 هزيها بعيش بنت ما تشربيش برشا عيش بنيتي ياه محلى زين بنتي هاك الساقين ناس الكل باش تتضرب فيك اليوم في السهرية. ربي فضلك بيزو كان حبيت.